خاوتي، ديروا لنا like واللي حاب يشترك يشترك. Bon، جينا بعد تصريح تاع النخب الوطني الجديد وغيابات الكوادر، بعض الكوادر. مو انا جيت نهضر خاصة على محرز. محرز انا ما شكيتش، جاب لي ربي يعتزل صراحة. انا واش راني نشوفها، المعطيات راهي تقول هكذا، parce que دوك نقول لكم علاش. دركا مع جمال بلماضي كانوا في علاقات ممتازة، علاقات أخوية شغل. صح الفريق الوطني الناس يتهضر فوق الجميع، بصح كاين واحد العفايس تانيك ما تقوليش ما كاش منها. دوك بلماضي راح، automatiquement محرز ما وبوش، خاصة تانيك هو في راسو مع les critiques الاخرين هذيك، راكو شتو كيش طاحوا عليه. ما شكيتش يزيد يولي، جاب لي ربي يعتزل محرز، وكاين اللي معاه كيما سليماني، كيما كاين ويعتزلوا. المهم كيما محرز دار كلش مع فريق الوطني.